السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ça va؟ لاباس؟ bien؟ كيف راكم؟ بخير؟ ملاح؟ مهنيين؟ الحمد لله يا ربي. كيف فيديو جديد، ديشون DZ معكم من كرواتيا. كيف ça va؟ اليوم جينا نحكيو على واحد الموضوع تاع اللي راهو صاري في السوشيال ميديا تاع المغاربة والجزيرية هذو. vraiment راهو داير حالة يا خاوتي، vraiment الشم السبان، الناس تضحك على الناس، والناس بلادها مليحة والأخرى ماشي مليحة، الآخر عندكم المال، الآخر ما عندكمش. vraiment هذا الفتنة اللي راهي نايضة في السوشيال ميديا هذه، والله غير عجب يا خاوتي. vraiment غير انسان نعياو، واحد كي يولي يشوف هكذا يقول سبحان الله العظيم، خلاص فينا الاخلاق تاع الدين وتاع الاخوة وتاع الاسلام وتاع، يا خوتي بزاف، والله غير بزاف. الانسان الفتنة اللي راهي صايرة بين زوج شعوب يعرفوا بعضهم بعض مليح من ناحية ثقافيه، من ناحية دينيه، من ناحية لغوية، من ناحية كل شيء. رانا شعب واحد يا خاوتي، ما كاش حاجة تفرق بيناتنا غير هذيك الحدود اللي رسمها الاستعمار، اللي خلاتنا سبحان الله العظيم نديرو اشياء اللي ما نقولوش كاع. والله غير vraiment كاين هادو واحد الناس، واحد الفئة، واحد les virus نايضين في اليوتيوب، ما صابوش مساكن واش يديروا، صابوها خبزة سهلة، قاعدين يشتموا في بعضهم بعض، راقد في الدار مقابل l'écran نهار كامل هو يلقط في الفيديوهات من ومن، ويجي يبلاصي هاي كيف عايشين المغاربة في المروك، هاي كيف دايرين، هاي كذا، ما على باليش. جزيريات كيف كيف، المغاربة كيف كيف مع الجزيرية. واش راهو صاري ثانيك؟ ما عندهمش الماء، ما عندهمش الحليب، la chaîne على هذه la chaîne. يا خوتي نعلو بليس، نعلو بليس، اتقوا الله في نفوسكم. الشيء اللي راكم ديروه فيه كاع حرام. est-ce que الدراهم هذاك اللي راكم تشدوهم من اليوتيوب هذاك، est-ce que سقسيت كاش روحك كاش نهار هذاك حلال ولا حرام؟ راك دير في الفتنه، راك دير يا صاحبي. نسيتو باللي الفتنة اشد من القتل ولا لا؟ واش بيكم يا ناس؟ نعلو بليس، اتقوا الله في نفوسكم. والله العظيم الشيء هذا اللي راهو صاري غير في السوشيال ميديا، غير في المواقع التواصل الاجتماعي رانا نشوفوا هذو الظاهرة هذه. وسبحان الله اللي زادت دارت الطامة الكبرى أن تصيب ناس دخيلة على المجتمع تاعنا، داخلين يدخلوا رواحهم في هذا المواضيع هذا. وش دخلكم انتم يا خاوتي؟ انتم عند الازمه، سبحان الله العظيم نشوف فيهم المصريين ولا فئات واحدة اخرى عرب، تصيبهم دايرين فيديوهات اللي كاين مصريين يهضروا على الجزائرية دخلوا على الخط، ومصريين يهضروا على المغاربة في نفس الموضوع. وش هما؟ والله ما بيهم لا الجزائر لا المروك، صابوها خابزه وصابوا زوج شعوب، سبحان الله العظيم راحتهم يهضروا في اشكرهم برك. سبحان الله حنايا جزيريه ولا مغاربة رانا كيف كيف، عقلية وحده، la mentalité وحده، اقسم بالله ما تفرقنا حتى حاجه. واش نهي؟ سبحان الله كي الخاوه في الدار، تصيبهم نهار كامل يناقروا في بعضهم بعض، تصيبهم ثلاثة خاوة، واحد مسكين ما قالش الاخر مع الراعي والاخر ما يجوع الذئب، قاع دايرين ليه، يسمعوا من عنده يشكر فيهم، انت يا خويا وانت يا ما على باليش وانت يا كذا، وخويا الاخر ما يسواش والاخر ما يسواش، ومن بعد يجي الاخر ثاني نفس الشيء، وهي رايحة هكذا، ونساو رواحهم باللي خاوه. نسينا رواحنا باللي رانا خاوه ونفس الدين ونفس اللغة ونفس الثقافة ونفس وشي هذا. يا خوتي الدين تاعنا حرم علينا هذا الشيء. علاه الفتنة هذا يا خويا؟ صح كاين مشاكل مصالح، يقول مصالح شو مصالح. بيناتنا، وكل واحد يضرب على مصلحته، بصح ماشي شعب، ماشي شعب. والله رانا عايشين يا خوتي كاع في الهواء واحد. علاه نبقاو نعايروا في بعضنا بعض؟ سينا احنا في التسعينات كيف كنا نحكي لكم هذه، قسما بالله، بغاو كانوا مغاربة ولا جزيريه كيف كيف. رحت المرة مراكو في التسعينات، مشينا، رحت على اساس كنت كانت الجزائر عندها décennie noire هذيك، مع le temps هذا كانت شوية الحالة في الجزائر ماشي مليحه، والجزيريه كان يروحوا بزاف، يروحوا لتونس، يروحوا لليبيا، يروحوا كذا. حبيت ن tenter la chance تاعي انا ثاني نخرج، كنت شوية مهدد من جهة الارهاب وكذا من هيك، قلت ولا غير نروح لليبيا، طرابلس هذيك. حبيت نروح نسيي ونجيب شوية سلعه، وكيما كان هذاك الوقت كانت الرواج تاع تراباندو وكذا، رحنا لليبيا. قسما بالله يا خاوتي، تامنوني ولا تريحوا، الجزائر كانت منهارة اقتصاديا، حرب أهلية، ما عندكم واش تشوفوا. كي طلع رحت l'hôtel باش réserv يت في l'hôtel، هذه تاع امورات تاع الدعاره ولا هو اسمه، والله غير كانوا قاعدين كي المغاربة كي الجزيريه، كاع النساء جزيريه ونساء مغاربة كانوا يخدموا كاع كيف كيف، تصيبهم كاع في l'hôtel، هام جزيريات هام مغاربه. الانسان انسان ما يضحكش على الوضع البلاد. كي يكون وضعية البلاد في الاقتصاد تاعها ماشي مليحة راح يخلق الفقر يا خاوتي، والفقر يدير كلش، يدير كلش. الانسان ما يضحكش. حنا كنا في التسعينات عايشين نفس الازمة اللي راهم عايشينها خاوتنا المغاربه. الانسان ما يضحكش على الناس، على بنات المغرب ولا اي حاجه. هذا ابتلاء من عند ربي سبحانه، ونطلبوا ربي ان شاء الله، ان شاء الله خاوتنا مغاربة ولا توانسة ولا اي شيء، ان شاء الله، ان شاء الله بربي كيما نقول لك تكون اخوه والمودة بيناتنا. على نضحكوا على بعضنا على بعض يا خاوتي؟ الى بلاد ما عندهمش، عندهم الفقر، الله غالب يا خاوتي. الانسان ازمة اقتصاديه، الانسان ما يضحكش. احنا في المثل الجزائري يقول لك اللي يضحك يلحق. الانسان ما يضحكش يا خويا، يقول الله الغالب الا الله. الانسان الله ينعل بليس يا خاوتي، وما نبقاوش نضحكوا بعضنا بعض. احنا مغاربة وجزيريه وتوانسه كاع رانا خاوه، ما كاش اللي يفرق بيناتنا. احنا رانا عايشين هنا في الغربه، والله غير تصيبنا سبحان الله العظيم موس واحد، كي المغاربة كي الجزيريه. والله غير مانيش نقول انا حتى المغاربة هذوك اللي ما يسواوش، فارغين شغل يا خاوتي، فارغين شغل، صايبين خبزه رخيصة ما تسواش، قاعدين في ال social media، c'est normal، يقول لك بلادي والملك وكذا. يا خويا أنا كل واحد يمجد كيما يقول لك ولي امره، هذه حاجة باينه، بصح ماشي تلحق الانسان نبداو نشتموا في بعضنا بعض ونلحقوا حتى الاعراض لبعضنا بعض. عيب، والله غير عيب. والله غير كاين مغاربة سبحان الله العظيم نعرفهم ما شاء الله، والله غير ما شاء الله الانسان. وانا لقيت في غربتي غير خاوتي المغاربه، والله غير لقيتهم الانسان، والله غير وين ما رحت الله يبارك، والله غير وين ما رحت ما شاء الله، ما نكذبش عليكم. الانسان ما نبقاوش، خلينا من الفتنة هذه يا خاوتي، خلينا من الفتنة هذه يا خاوتي. وسبحان الله احنا شعوب نحبوا واحد، ما نحبوش واحد اللي نسمعوا له قال يا ودي راهو ينصح ولا ما على بالي شنو. نسمعوا الانسان غير اللي هاو راهو يشتم، هاو المغاربة ما على باش نسيبوه، ندخلوه كاع عليه ونديروا له j'aime و like وما على باليش و les commentaires وكذا، ونزيدو نطلعوا فيه. هو ماشي كاع ما جابش كلمة شابه ولا بكلمه مليحة ولا تيبو نهار كامل هو يسب، والناس عاجبتها الحال وتبع فيه وما على باليش، وبالاخص من العرب مصريين، مع احتراماتي لخوتنا المصريين، ماشي كاع راهم كاع كيف كيف. بصح واش هي ناس راني نشوف فيهم بعض اليوتيوبر مصريين تيبو فارغ شغل، ما عندوش متابعه، ما عندوش même pas زوج يتبعوه في مصر، يجي يسمع الجزائر راه والله خبزه خبزه في المتناول، يدخل يدير فيديو يبدا يسب في الجزائر، يتبع في الجزيريه، بلادكم شابه، بلادكم ما على باليش. لا جيت توري لي بلادي كيف دايرة يا طنا، انت تعرفني، انا نستنى فيك نتايا باش تجي تقول لي بلادك شابه، ابا الجزائر الجزيريه فيهم الرحمه، الجزائرية رجال. على هذا انا حتى تعطيني تقيمني باش انا راجل ولا رخيص؟ ما سمحوا لي على اللفظ هذا خاوتي. المهم الانسان، هذه هي الانسان. حنايا رجال بلا لا، كما يقول لك التاريخ تاعنا يشهد علينا باللي احنا رجال، جدودنا الحمد لله احرار في نفوسنا، وكما يقول لك عندنا مبادئ رجوليه وكل شيء. مش نستنى فيك انت باش تقول لي انت تقيمني لا انا راجل ولا ماشي راجل، ولا جيت للجزائر، قال والله غير انا جيت للجزائر وابهرتني الجزائر. نهار كامل نتوما تكذبوا بينا، ونهار كامل نتوما تشكروا فينا غير باش نعطوا لكم، حاشاك وحاشا قدركم، هذاك ال like. واللي قلقوني سبحان الله العظيم، اللي يتبعوه هو مصري ما عنده حتى علاقة بالجزائر، ونهار كامل يشكر في الجزائر ولا يقطع في الجزائر، وتسيبوا اللي يتبعوه فيه يا مغاربة يا الجزائر، نفس الشيء، نفس الشيء. على بينا هذا خالدي، علاه نعلو بليس؟ احنا رانا خاوه بغا مصريين، وحنا ما راناش نهضروا على الجميع قاعدين، حاشا ولا ذلك. وشن هي؟ كاين فئة راهي مخسرتها، راهي خسرت لنا هذا اليوتيوب. واحد ما يقدرش، الانسان عنده محتوى، قال يا ودي هذاك المحتوى والله غير vraiment كلمة ولا زوج نستفاد بها، نهار كامل هو يسب ها المغاربه، هادو الطفيليات اللي خرجوا بغا من الجزائر ولا من المغرب. انا راني ضد هذا الشيء يا خالتي، راني ضد هذا الشيء. انا ماني سياسي، خاطيني السياسه، بصح واش نهي؟ راني مع الشعوب. علاه نطيحوا لبعضنا بعض يا خالتي؟ علاه لدرجة الانسان يبقى نبقاو نسبوا في بعضنا بعض؟ ماشي لدرجة هذه يا خالتي، رانا مسلمين. نسيتو باللي حنايا رانا ديننا واحد، لغة واحده، عادات وتقاليد واحده، يجي اللي يجمعنا اكثر من اللي يفرقنا. علاه نسبوا بعضنا بعض؟ اتقوا الله في نفوسكم. وهذو اللي راهم في المواقع التواصل الاجتماعي، الله يهديكم يا خاوتي، الله يهديكم، الله يهديكم. كي الشعب المغربي وكي الشعب الجزائري رانا شعب واحد، ما كاش حاجة اللي تفرق بيناتنا. واش من حاجة اللي خلاتنا؟ لو كان نولوا نشوفوا المغاربه، لو كان ماشي المغاربة اللي يحضنونا، ولا ما نحكيش على الحكام، ولا خلي الحكام ليهم، كيما يقول لك كاين ربي من الفوق، الا داروا حاجة مليحة الربي ولا لنفوسهم، ولا داروا حاجة ماشي مليحة لنفوسهم. خويا هذه هي، الانسان ربي يجازي على كل واحد اللي ابتلاه به، لا كان مسؤول ولا كان رعيه ولا اي حاجه. بصح حنا الشعوب لا لا يا خالتي، الانسان ما يبقاوش نطيحوا لبعضنا بعض، عيب، عيب كبار، عيب كبير، والله غير عيب كبير نبقاو نسبوا في بعضنا بعض. وحنايا نشوفوا رواحنا هنا في اوروبا، قسما بالله العلي العظيم كي طيح، والله العظيم الا لقيت واحد مغربي الاول اللي يجي لك هو اللي ينقذك، ونفس الشيء المغربي الجزائري، والله نفس الشيء، ما شفنا منهم غير الخير كشخصيا الانسان. والمغاربة يحبونا يا خاوتي، كناس يحبونا، كشعب يحبنا بزاف. اقسم بالله غير انا ما رحت المغرب، ما شفت المغرب، بصح واش عايش خاوتي المغاربة هنا في اوروبا وفي بقاع العالم، مش منهم غير الخير يا خاوتي، والله غير رجال ورجال ونص. خلينا من هذاك واش راهو صاري في المواقع الاجتماعية، هذاك ما عنده حتى صله بالمغاربه ولا بالجزيريه في حقيقتهم. الواقع غير المواقع شي واحد اخر كاع. وشن هي؟ انا الموضوع تاعي على السبان هذا، حاجة الاولى ما نبقى، خلينا من الفتنة هذه، حاجة الاولى. حاجة الثانية يا خوتي، ما تبعوش العرب هذوك المصريين، بالاخص المصريين راهم يدخلوا في الخط، ما كيما هذاك اليمني الكلب هذاك ما لقاش خبزه باش ياكلها لقاها في الجزيريه والمغاربه. اخطيكم يا خوتي، ما تقيموش الشيء على حده، ما تقيموش الشيء على حده. هذاك ما استغفر الله يا ربي، الانسان وش فيه يتقيم هذاك تردوا عليه انتم؟ هذاك وش فيه؟ وش فيه بغا المغاربة ولا جزيريه؟ على تردوا عليه؟ على تدخلوا داير live، داير ما على باليش، ما تدخلوش، ما تقيموش، ما تعطولوش صوتكم، ما تسمعوش، ما تخليوهش يلعب لكم على ال moral. كل واحد ربي يسهل عليه، غموه، ما تهضروش معاه خاوتي، c'est normal. هو خبزه دايركم خبزه، هذه لكم بابا ياكل بكم الخبز. اقسم بالله يا خاوتي اخطوكم. الانسان كيما بعض المصريين اللي يدخلوا بين خاوتنا المغاربة والجزيريه، يا خاوتي ربي يهديكم، التاو برواحكم. عندكم ازمة في بلادكم التاو بها، ان شاء الله ربي يفك ازمتكم ان شاء الله يا ربي. هذه هي احوال الدنيا، حال من حال. الانسان اليوم عليك وغدوه عليك. انسان الله يفتح علينا ويفتح على كل واحد ان شاء الله. ولا للفتنة يا خاوتي، لا للفتنه. الفتنة ماهيش مليحة يا خاوتي. وهذو اللي راهم ينشطوا في المواقع الاجتماعي، راهم يقولوا المروك وبوسبير، والاخرين يقولوا الكراغيله وما على باليش، الفاظ والله ما تنسب لديننا قاعدين. هلو بليش يا خاوتي، الله يهديكم، الله يهديكم. اللي عنده موضوع مليح يدخل فيه، خمم، عندك انت ال courage تروح ترقد و normal راك سبيت الانسان ما تعرفوش كاع. ولو كان جات غير في انسان، c'est normal، ولي امره يقول له عايش الملك ولا يقول له هذاك هو، c'est normal، مالكهم يضربوا عليه، c'est normal، من حقهم. كيما انت ما تحبش على الرئيس تاعك وما ما يحبوش على الملك تاعهم، هذه حاجة باينه. اما الانسان ما يغلطش في الناس يا خاوتي، ما يغلطش في الناس. الله يهدي ما خلق، كل واحد هما قابلين به، وانت واش دخلك فيهم؟ هدروا عاد زير، خليهم يهدروا، خليهم ينبحوا، والله ما تردش عليه كلب. ما دامك انت يا القافلة تسير والكلاب تنبح يا خويا، c'est normal ترد عليه، c'est normal، c'est فايتو، راه قيمته، راه عطيته اللي ما يتعطاش، عطيته l'occasion، راك كيف بحال قيمته. اخطيكم من الفتنة يا خوتي، الفتنة ما هيش مليحه. هذه صرات لي انا en personne. واحد الخطرة عشت ايام في لبنان زمان كي كانت في ال décennie noire، نحكي لكم هذه هي. مشيت لبنان وخدمت في واحد المطعم، واحد المكان عيطوا له هما في الشرق، عندهم واحد الحلويات يعيطوا لها الكنافه الناعمة والخشنه، وعندهم معروفة تسمى كيما يقول لك عندهم رواج فيها، كيما الشرق، سوريا والاردن وفلسطين عندهم هذه النعمة، هذه الكنافة هذه معروفة، يتم يحبوها كيما احنا نقولوا نحبوا المقروط، نحبوا قلب اللوز، نحبوا حاجة très importante في المائدة الجزائرية. المهم كاين حوانت هما كي بحال الحوانت هادو spécialement لهذا الشيء، كنافة. خدمت، رحت نخدم معاهم، لحقني قاسني رمضان هذاك الوقت، تسمى كنت في لبنان وصمت في رمضان في لبنان وخدام في هذه البلاصه. قسما بالله يا خاوتي، الانسان واش راح نقول لكم، بالاخص في رمضان، رمضان demande عليها بزاف الكنافه. المهم تحس روحك يتسمى كي تكون خارج بلادك وخارج بالاخص في رمضان ولا عيد ولا، راح تنقاس بزاف، راح تنقاس بزاف. تما تحس روحك غريب والغربة وكذا تنظر. المهم رمضان كانوا مول الشي، كان كي كنا نخدموا هكذا وقت الفطور، كان مسكين والله يكثر خيره والله يذكره على خير، كان يجيب لنا الروز باللبن والدجاج وكذا، ماشي مهلي فينا، الحق تاع ربي، الانسان يهدر بكل صراحه. واحد الخطرة les jours تاع الوالا تاع رمضان كان تجي قنصل تاع المغرب، الله يذكره خير، واللي راهو يسمع فيا ويشوف الفيديو هذا نتاع نبلغ له تحياتي ونقول له كثر خيركم انت والزوجة العزيزة الكريمه، الشيء اللي درتوه فيا وانا غريب. والله يا خالتي امنوني بالله تعالى، سبحان الله العظيم، هذاك الوقت وانا غريب في بلاد الناس، كي يعرفوني بلي جزيري جاو سربيت لهم كنافه، سقساوني، شافوني ما نهدرش، باين الانسان كي يكون تهدر مع واحد تعرفه، بالاخص بالله اذا كان بالعرب. شافوني قالوا لي انت تونسي ولا مغربي؟ قلت لهم انا جزيري. إيه مرحبا بك، الله يبارك، كذا كذا. من بدينا نقصروا، شحال عندك؟ انا قلت لهم ما عنديش بزاف. كيف واش جابك لهنا؟ قلت لهم يا ودي هذاك الوقت كانت التسعينات والجزائر كانت كاع هامله. المهم قلت لهم راكم تعرفوا مساكن، قلت لهم يا ودي الجزائر شوية ماهيش مليحة وخفت وكذا من هيك جيت لهنا. مرحبا بك وكذا، من قدم لي نفسه وقال لي انا راني قنصل تاع المغرب هنا في لبنان. قال لي لا كش ما خصتك هذه الزوجة الكريمه، عنده ولاد صغار. قال لي نسيت واسمه، والله غير نسيت واسمه هذاك، بدون ذكر الاسماء. المهم قال لي لكش ما خصك ولا مرحبا بك هكذا. اودي كي قال لي غير كش ما خصك ولا، ça fait plaisir. انا كي شفتو سبحان الله العظيم هذاك الوقت وكانوا كي تقول تزيري هذاك الوقت. بغا في لبنان ولا في الاردن ولا كاع، كانوا عندهم شوية مشكله، يعني كانت عندهم بالاخص من الناس تاع الحكومه، تاع la police كذا، دائما يخافوا من واحد الجزيري. كانت زمان الارهاب وكذا، خايفين. والله مسكين، تشوفهم كيف هذا اللي هي هذيك الحشيه، قسما بالله جا سقسي عليا، جاب لي لا لا، غدوه من ذاك، استغفر الله، جا وقت بعد الفطور، فطر وجا كلا كنافه، كان مغروب على الكنافه هذيك. غدوه من ذاك وقت الفطور جاو هو مرته، جاب لي قاميله عمرها بالحريره، اللحم، الجواز، عندكم ما عندكم، واش تقولوا يا خالتي. قال لي تفضل، قال لي روح معايا للطوموبيل. قلت له غير الخير. قال لي روح تبا، روح معايا. داني مسكين، قال لي هاو حقك. قلت له يا ودي علاش شقيت روحك؟ مرته قالت لي يا ودي ادي، قالت لي يا ودي كول على روحك، قالت لي رمضان وكذا، وعلى بالي باللي ما حتى انتوما كيما حنايا الحريره وكذا. قلت له والله غير طليتي لي على قلبي. وكنت هذاك الوقت خدام، كانوا خدامين في هذاك القهوة هذيك، المطعم تاع الحلويه تاع الكنافه هذه، كانوا فلسطينية وكذا، كانوا يجيبوا من ديورهم فطور. اقسم بالله باش تقول له اعطيني نذوق، يقول لك لا تدفع، يقول لك انا صارف عليه فلوس، اعطيني حق النص وروح تاكل معايا. قسما بالله يا خوتي، تامنوا لي ولا تريه، هو مسكين يجيب لي كل يوم شهر كامل، مسكين يجيب لي في الحريره، يجيب لي كل نهار وكيفه، كل نهار وكيفه. ما شاء الله يا ودي، ما نسالوش خير هذاك القنصل هذاك. وتحياتي لك خويا من هذا منبر، ان شاء الله الا راك تسمع فيا، كل تحياتي للمغاربة وجميع اي واحد. المهم ما ننسالوش خيرو، والزوجة الكريمة ما ننسالكش خيركم واش درتوه فيا في الشهر الكريم تاع رمضان. المهم في la fin تاع التسعينات. المهم من هذا المنبر باش تعرفوا يا خاوتي، رانا دولة واحدة، معناش رانا شعوب واحدة. وشني الله غالب الإنسان، هذه هي السياسة، السياسة هي اللي خربت البيوت، السياسة هي اللي خلاتنا ثم ما نحملوش بعضنا بعض، هي اللي كما قال الاخر. راح نقول لكم يا خالتي، ربي يقول لك وتعاونوا على البر والتقوى، لا تعاونوا على الاثم والعدوان. يا خوتي خليكم محضر خير، خليكم من الفتنة يا خوتي، الفتنة ما هيش مليحه. ورب وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قال لك في القران ثاني، يقول لك بسم الله الرحمن الرحيم، يقول لك كيف يقول لك هذيك الايه؟ استغفر، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول لك اخو المسلم اخوه المسلم في السراء والضراء. يا خوتي ما تخلوش الانسان نضحكوا على بعضنا بعض، عيب والله غير عيب. رانا دولة واحدة يا خويا. ما راه الشيء اللي راهو صايري في بلادهم، عندهم ما عندهمش، راهي مسألة داخلية بيناتهم. نقاوم من قول حاجة مليحة ولا اسكت، يقول لك قول حاجة مليحة ولا اصمت. انا نبقاو نعاينو فينا. وخوتنا المغاربة ثاني يا خوتي، الله يهديكم ان شاء الله، كما يقولوا ما تجروش مور الفتنه، خطيكم من الفتنة يا خوتي، حنا رانا خاوه، خطيكم خطيكم. هذا سيدنا لوط راح لقومه قال لهم اليس فيكم رجل رشيد؟ لانه بليس ما كاش فيكم واحد اللي يخرج ويهدر بالتي هي احسن، يقول لي يا ناس نعلو بليس، نعلو بليس. الانسان ماشي للدرجة هذه، رانا مسلمين، والله رانا مسلمين. ولينا نشوفوا البراني نشكروا فيه اكثر من، وباين هذاك الانسان راه يدير فتنة بيناتنا. يا سيدي خليني بيني وبين هذه هي، c'est normal، بين انا نتفاتنوا. والله غير رانا نقول لك حاجة يا المغاربة والجزيريه، تشوفهم في الغربة ما تامنش راسك، والله ما كان حتى هذو الحكايات. انا صحابي راهم كاع مغاربه، انا ما عندي واش نقول فيكم يا خالتي. اقسم بالله النهار اللي نعيط الاول اللي يجيني مغربي، اقسم بالله الاول اللي يجيني مغربي، غير نعيط له برك allô oui كذا من اني مخصوص، راني مضرور، راني كذا، تسيبو يجي يجري يجري، والله ما يخليني. إيه، باش تعرفوا باللي الانسان هذا المواقع هذه راهي خسرت الحاله، راهي فتنة كحله، راهي فتنة كحله. اخطوكم يا ناس، اخطوكم من الناس، من الفتنه. وانتم اللي راكم ديروا في الفتنة يا خاوتي، يا درا بيني وبينك، الانسان انسان، نهضروا بكل صراحه، est-ce que انت دراهم هذا ال like هذاك اللي راهو يدير لك وراك تشد في الدراهم، est-ce que الدراهم هذاك راك قابلهم انت تحكي في روح، تستر، تعري في خوك؟ الناس المفروض احنا نستروا بعضنا بعض. قال لك اللحم الى خنز ماليه ليه يستروا غير ماليه. est-ce que انت راك تستر فيه؟ est-ce que تقول انا نحكي بصفتي، ماشي خليني ماني جزائري ماني مغربي، راني les deux، كجزائري وكمغربي. يا خوتي، الانسان الا انت مغربي ولا انت يا الجزائري، كي راك تهضر مع خوك وتقول يا ودي راني ننصف، نحكي وانا وطني، والاخر كل واحد كيف مسمي روحه، والاخر ابن الجزائر، والاخر ابن ما على باليش، والاخر مسمي روحه ما على باليش في المروك ما على بالي. est-ce que نتايا، انت اللي راك حاسب روحك باللي مثقف ولا صحفي ولا راك تدافع على الجزائر، est-ce que دراهم اللي راك تد فيهم وتعري في خاوتك، نحكي على الجهتين كمغربي ولا جزائري، راك تعري في خاوتك وراك تعاير في خاوتك باش تفضح بيهم، باش تدلهم، est-ce que دراهم هذاك اللي راك تشدهم من اليوتيوب est-ce que حلال ولا حرام؟ بيني وبينك قول لي، يا حرام يا حلال. تقدر ترقد؟ تقدر الى عندك ولادك توكل ولادك الحرام؟ تاكل في عرض الناس؟ ماشي مليح يا خالتي. انا l'oubliette، انا جيت لهنا ما جيتش باش نعاير فلان ولا فلتان، ما جيتش، مانيش انا حتى ظن، انا جيت باش نهي إيه، يقول لك فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يا خالتي، est-ce que دراهم اللي راك تديهم حلال ولا حرام؟ هذا واش راح حبيت نقول لكم يا خالتي، ونعلو بليس. وهذوك اللي الداخيله على الجزائريين ولا المغاربه، يا خويا التا بروحك، التا بروحك، عندك بلادك، احكي على مشاكل بلادك وحل. عندكم مشاكلكم اللي تكفي تغنيكم عنا. يا خويا ما تبعوناش، خطونا، احنا خاطينكم وانتم خاطينا. مع كل احتراماتي كاع العرب، ماني حتى ضد واحد، انا نحكي على فئة معينة اللي حابة دير الفتنة بين الجزائر، وانا الموضوع تاعي اليوم الجزائر والمغرب، الفتنة اللي راهي صايرة بيناتهم. هذا الموضوع راهو كلالي قلبي. الناس تطلع في بلادها والناس تخدم والناس كذا، وحنا قاعدين ناكلوا في بعضنا بعض، نبينوا بعضنا بعض. انا عندي طريق وانت ما عندكش، وانا عندي قنطرة وانت ما عندكش، وانا ما على باليش الملك تاعي وانا الرئيس تاعي. يا خويا كل واحد يلتا عنده كلمة شابه تقولها، اهدر، ولا ما عندكش اسكت، احسن حاجة تسكت. على الفتنة يا خوتي؟ على الانسان ما يحبها لا ربي ولا النبي. هذا واش راح نقول لكم. الانسان وخاوتنا، والله تروح المغرب، والله العظيم شي اللي رانا نشوفوا فيه في المواقع التواصل ما كاش منه كاع، ما كاش منه كاع. تشوف ناس تشوفهم يسمعوا بك تجزيري، او دي مرحبا جزيري مرحبا، استغفر الله يا ربي قريب طحت. يسمعوا بك تزيري ما عندهم واش. ناس راحوا، ناس شافوا، ناس صارت لهم تجارب. وحتى المغاربة راهم عايشين في الجزائر، هم ناس يخرجوا يدخلوا ويهضروا، يقول لك الجزائرية ما شاء الله، وناس خدامين وناس ياكلوا في الخبز. ربي يعاون كل واحد يا خاوتي، ربي يعاون كل واحد. يعني انا نبقاو في بعضنا بعض، ما كاش من هالشي اللي راهو صاري كاع، والله ما كاين. كاين واحد اليوتيوبر ثاني شتو في نحاوزو مغاربة وخرجوا من بلادنا. واش بيك انت؟ انت واش راك دير في بلاد الناس؟ اتقي الله يا راجل، اتقي الله، اتقي الله. ما دامك راك تقول وطني وكذا، اقعد في بلادك، ما تقعد ما تعيش، ما تخرجش من الجزائر وتبقى تحكي باسم الجزائريين كاع. الجزائريين كاع ماشي انت ماكش، انت انسان عادي كاي واحد. اخطيك من الفتنة اخويا، اخطيك من الفتنه، اخطيك من الفتنه. نهار كامل وانت داير لايفات وطلع في فلان وفلتان. وش دخل؟ انا l'oubliez يا خاوتي، كاين امورات سياسيه، خلوها الناس سياسه. لا دخلوا رواحكم في السياسة انتوما، حاجة خاطيتكم. كان اللي يحكي على السياسة يحكي على السياسه، بصح بلا فتنه. هذه هي. انسان يحب يحكي في حاجه، يحكي في حدود المعقول وش يعرف، ما تدخلش. كاين ناس مساكن، c'est normal، هذه هي الحياة يا خاوتي. باش الانسان يلتهى بنفسه. انت واش دخلك في اليوتيوب؟ انت راك تخدم في حاجه، عندك محتوى شباب، ادخل ليه قصر. تحب تقصر قصر، تحب تنحي على خاطرك نحي على خاطرك، تحب تفيد الناس فيد الناس. ماشي نخربوا نعريو الناس الشيء اللي ما كاش كاع. الناس مرقولكم يا صاحبي، مرقولكم، صابوكم خبيزه، خبزه وخبيزه. اللي جاي يدخل على الخط تزاير يا يما تزاير، هو غير باش سيبو 2 دورو ما عندوش. كاع المصريين راهم دايرين على الجزائر والمغرب، كاع اللي عنده محتوى يدخل على الجزائر، يدخل لك شوية قسنطينه، ها العاصمة شابه، اوروبا، على باليش تا تا تا. ما كان والو صحيح، ما كان والو صحيح يا خاوتي. واللي يتبعوه غير الجزائرية ولا المغاربه، ما كاش. شوف، استغفر الله يا ربي، اللي عنده في اليوتيوب تاعو، في اللايفات تاعو ولا في الفيديو تاعو، اللي متابعين كاع يا تسيبهم من جهة يهدر على المغاربه، ولا تسيبهم من جهة الجزائر كاع، ويدخلوا ويناقشوا وانا والجزائر والمخزن. واش دخلك انت؟ واش دخلك انت؟ التا ببلادك يا ربي سيدي، التا ببلادك، ما تجيش ولا كاش واحد. والله الله ربي يهدينا وخلاص. والله العظيم ضرني قلبي كي نولي نشوف هكذا. قال لك ما قالش الاخر من لحيته بخر له، يعرفوا هذا المثل، من لحيته بخر له. سابع مصائب قوم عند قوم فوائد. هذه هي. من مشكلتك انت يخرج l'intérêt تاعو، يخرج مصلحه. l'oubliez يا خالتي، تخلوش الناس تلعب بيكم، بالاخص الجزائرية ومغاربه. رانا شعوب وحده، ما كاش حاجة اللي كاينه اللي تفرقنا. والله غير صدقوني، صدقوني، ما كاش. الفتنة راهي اشد من القتل. خلوش كاع نتحاسبوا عليها عند ربي. الدنيا فايته، والله الدنيا فايته وما كان والو. اليوم عليك وغدوة عليا. اليوم رانا احنا كنا ثاني في ازمه، وكانت العصابة اللي شاده البلاد ونهبت البلاد، والشعب كان حدو قدو. وين رحنا احنا؟ وين رحنا؟ مساكن هذوك اللي عندهم دراهم صابوا طريق راحوا لاوروبا، واللي ما عندهمش دراهم مساكن وين هربوا في ازمة التسعينات، les décennies noires؟ وين راحوا؟ راحوا لتونس، راحوا لليبيا، راحوا لسوريا، راحوا لمصر، راحوا المغرب، راحوا. شكون اللي رفدهم؟ شكون اللي رفدهم؟ رفدتهم الشعوب يا خاوتي، الشعوب متضامنه مع بعضها بعض. كي تولي في وقت الشده، والله ما يفوتك. تسيبنا نهضروا هكذا كذا منا من هيك وشني، كي تولي في الصح والله ما نفوتوا بعضنا بعض. علاه؟ خاطرش ديننا امرنا بالشيء هذا. حنا مسلمين، ديننا وصانا وعانا باللي يا ودي حنا كمسلمين احب لنفسك كما تحب، احب اخيك كما تحب لنفسك. اللي تحبوا الخوك حبوا لنفسك، كما تحبوا لنفسك حبوا لخوك. هذا هو اخويا. انا لو بليس الانسان وشنو، والله يعاون كل واحد يا خاوتي. ما تعايروش الناس، والمعايره ماشي مليحه، والفضح ماشي مليح، والفتنة ماشي مليحه. ونطلب ربي ان شاء الله هذا الذباب هذا تاع من جهة الجزائر ولا من جهة المغرب، ربي يهديكم ان شاء الله. والله ربي يهديكم. صح، الا ما عندكش على ما تهدر، سكر القناة تاعك ولا حوس على حاجة واحدة اخرى دير فيها محتوى. كاين بزاف صوالح، ربي يرزق، ماشي العبد شرط عليك تدير فتنة بين الشعوب باش ربي يعطي لك باش تجيب دخل نهار ولا تسبب. كاين الاسباب كثيره، الرزق واحد والاسباب كثيره. ربي متسبب في اشياء كثيره. نعلوا بليس يا خاوتي، نعلوا بليس، اتقوا الله في نفوسكم. ونطلب ربي ان شاء الله، الله يهدينا ويهدي كل واحد. انا مانيش هنا باش مثلا. نحكي على السياسة ولا باش نسب، نخير فلان ولا فلتان على الاخر. المهم انا كانسان مسلم وعندي غير على خاوتي وعندي غير على المسلمين. صحت في قلبي والشي اللي راهو صاير بيناتنا يا خاوتي، ماشي غير حتى على المغاربة ولا في كاع العرب، كاع المسلمين. ما نحبش عليهم وما نحبوش نهضروا في بعضنا بعض وما نحبوش ننهكوا، كيما نقول لك، انتهاك العرض ماشي مليح يا خاوتي. إيه يا خويا، شؤون داخلية تاعهم، ما عندهم ولا ما عندهمش. الله يصلح الحال الله يهدن الامور، النفوس. ما نبقاش نعاير، المعايرة ماشي مليحة يا خاوتي، المعايرة ماشي مليحة. إنسان إلى ربي ابتلاهم بشيء، الله المستعان، الله المستعان يا خاوتي. طلبوا لهم ربي، ربي يفرج عليهم، الله يصلح حالهم. ولا فيهم وفيهم، الانسان يستر. ماشي مليح واحد يقول فيكم ونساكم والخليج، هضره زايدة ناقصه. المهم استر خوك، استرو استرو، ولا ما قدرت تسترو قول الله يهدينا ويهديه وخلاص، parce que الابتلاء يقيسك يقيسك. انسان قادر يقيس الابتلاء في اي لحظه، ما يقولش راني بعيد عليه. كيما ربي ابتلاه يبتليك، الو كيما ربي يبتليه يبتليك. مالك انسان يرد باله يا خوتي، ما يفضحش الناس. استر ما ستر الله، سترة مليحة يا خوتي، سترة مليحة. الإنسان بغى مليح ولا ماشي مليح، ربي يتولاه، ربي ولي كل الناس. خلوا الخلق للخالق، خلوا الخلق للخالق. ما عندكم وش دخلكم في المخلوق. هو اللي ربي هو اللي خلقنا، هو اللي يتولانا. هذه هي خاوتي. المهم هذا message لكم، الناس اللي راه يدير في الفتنة والناس اللي خارج الدخيلة على الشعب الجزائري والشعب المغربي، راهم خاوتنا. وهذو الناس الداخلة هذو، ان شاء الله يا خويا نقول لكم حاجه، التو برواحكم، اخرجوا، نساو الجزائر ونساو المروك. خلونا احنا مشاكلنا في بعضنا بعض يا خويا. كيما نتفاتنوا قادر نرجعوا، كلمة بسيطه. غدوه من الغدوه يرجع مثلا الملك تاع المغرب يعرض، يجي نهار والسياسيين يولوا لبعضهم بعض. ما تخافوش، ماشي اليوم غدوه، ماشي غدوه من الغدوه. ما تبقاش الحال، ما يبقاش على المحال، تتغير الامور والناس ترجع وتقول شيء كان يا ما كان في قديم الزمان، المغربي والجزائري ما كانوا ما يتفاهموش، والحكاية تولي حكاية قديمه، ما كانوا والو، اللي ما صرا والو. شنو حبيت نقول لكم حاجة يا خوتي، ما خلوكم الفتنه، خلوكم الفتنه. والغرباء هذوك تاع يا خويا ما تجيش ليا تزيري، جاي ليا انت مصري نهار كامل تشكر لي في الجزائر والجزائر شابه والجزائر ما على باليش. يا خويا رواح واسكت. انت عجباتك الجزائر يا خويا ادخل. شكونك انت باش توري لي انت الجزائر شابه ولا ماشي شابه؟ انا ما نعرفش قسنطينه، ما نعرفش الجزائر Alger، ما نعرفش بجايه، ما نعرفش جنن. واحد يقول لي جننتني، الاخر قال ما على باليش هبلتني. ارواح واسكت، داير لي حكاية نتايا. الاخر جايب لي بعض الجزائرية، جايب لي من المصريين ياكلوا ويشربوا، ما يصرفوا ما والو، قاعدين بايتين شاربين والتقيام يا خويا. ونزيد نقول لكم برا ثاني، كاين حاجة واحدة اخرى، النسوان تاعنا يا خويا، النساء. جبتي راجلك قبضيه وحب يريح في الجزائر، مرحبا به، ما كان مرحبا باي واحد. احنا ما ناس انسان ضد واحد اخر. المهم رانا كاع مسلمين. جا مرحبا به، ما يبقاش يشكر فينا، ما يبقاش يبلعط فيا انايا، خاطرش التبلعيط هذا انا نعرفوه مليح، نعرفو ça fait longtemps. Åh, oh, dum dreng, mand. الو، كيما قلت لكم يا خاوتي، الجزائر رانا نعرفوها. يجي يشكر فيا، والجزائر رجال، والجزائر طيبين، والجزائر فحوله. يا ودي خلونا من التبلعيط تاعكم، يرحم باباكم يا مصريين، انا نعرفوكم ملاح. كل واحد يلتهى بوازمو، ما نقولش كاع على كل حاشا ولا عليك. وشنو يا خويا، هادو تاع المشرق هادو حاجة cas spécial، cas spécial. ياوا عرفوا نقطة الضعف تاع الجزائرية وشنو هي نقطة القوة ونقطة الضعف، وصابونا مادة لينة قاعدين ياكلوا بينا الخبز. يا خاوتي ردوا بالكم كجزيرية ولا مغاربة، ما تدخلوش في لعبهم وتخلوهمش يلعبوا بيكم. يا خويا التهى بروحك والتهى ببلادك، والتهى تحب دير، تحب تعرف، ما تعرفنيش على الجزائر، عرفني على اسكندرية وعرفني على القاهره، وانا ما نعرفش. كاين بعض الجزائريين ما راحوش القاهره، ما راحوش لمصر، ما يعرفوهاش كيف دايره. عندكم محتوى في بلادكم، ادخلوا روحوا، في محتوى على الفراعنه، على كيلوباترا، على رمسيس، وعلى ما على ابو الهول، وعلى كاين محتوى. علاه جاي spécialement نتايا من طرف الدنيا جاي تحكي لي على الجزائر وانا الجزائري؟ c'est pas possible. المحتوى تاعك ويزيد المتابعين تاوعي الجزائر والجزائر تطنيه، يستحمروا فيكم يا ناس، والله يستحمروا في الشعب الجزائري والمغربي، قاعدين ياكلوكم بكم خبز. وكان جا واحد الجزيري عنده محتوى مليح، والله ما واحد ما يتبعوه، ما يتبعوش. سبحان الله العظيم. وصح شتها، والله غير شتها. انا كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات، هوت للجزائر ناس ها جاي من l'étranger profite sans pitié، والمصري واي عربي واحد اخر يجي ياكل ويشرب ويروحوا، يزيد يقولوا له بارك الله فيك، راك في بلدك. وانا وليد البلاد يقول لك ربي يسهل عليك، راك ولي لبلادك، انت ماكش وطني، انت عايش لهيه. اي والله مسقمه هذه، وليد بلاد ولا ماهوش وطني وداخل على البلد، والعربي جاي من مصر يستحمر فيهم وياكل فيهم خبيزه ويلعب بهم، جاي يقول لهم انا، يقولوا له راك في بالك الثاني وماكش هذا بالك الثاني، راك كالي وشرب، ويدخلوهم للدار، ولا عجب المعجب يزيد يجيب له ولادو ومرتو يعرفوا بهم. هاي يا سيدي، هاي ما نقولوش كاع. على كل حال احنا ما جيناش نجمعوا كاع، بصح واش هي ما تكونوش الموضوع تاعي ماشي تاع هذايا، هذا يلزم له موضوع واحد اخر. المهم حبيت نقول لكم يا خوتي غير على الامور تاع بين خاوتنا المغاربة وخاوتنا الجزائريه، ما تنجروش من هذو امور الناس هذو اللي يلعبوا بكم ويديركم فتنة بيناتنا باش هما ياكلوا الخبز، هما يشدوا دراهم. هذه هي الشرق هذو cas spécial، ما نكذبش عليكم، فيهم حاشا ولا ذلك، كاين فيهم ناس ما شاء الله، بصح وشني الاغلبية يحبوا دراهم، يحبوا هما في رواحهم. احنا نشوفوا فيهم هما كل شيء، وهما يشوفوا فينا مستحمرين، ما نعرفوش. احنا نمشوا على نياتنا، بالاخص المروك والجزائر، والله غير نمشوا على نياتنا بزاف، نحبوا اللي يشكرنا بزاف، نحبوا اللي شبعنا هضره. صبروا دقيقة، لكن نحبوا اللي يشدنا يحمينا البندير، البندير نحبوا اللي يبندرنا. المهم يا خوتي ما تنجروش مور هادو الناس، ونعلو بليس وتقول الله، والله يصلح الحال بيناتنا. نطلبوا ربي ان شاء الله، الله يصلح لنا، والله يهدينا، والله. كما قالش الاخر. هذه هي خوتي. ونزيد نذكركم بهذيك الآية: تعاونوا على البر والإحسان ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. يقول لك: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. هذه هي خاوتي، ما تنساوش هذه الآية. صدق الله العظيم. نزيد نعاودها ثلاث مرات. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا، فكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، فكذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. هيا خاوتي، نطلب ان شاء الله هذا الفيديو ما يكونش ثقيل عليكم. هذا الفيديو spécial للناس اللي دخيلة على الشعب المغربي والشعب الجزائري وناس وبين الشعب الجزائري والشعب المغربي. لا للفتنة، لا للفتنة، لا للفتنة. هذا واش حبيت نقول لكم، ونقول لكم السلام عليكم وتهلاو لي في رواحكم خاوتي، ونسمعوا بعضنا بعض الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.